السلام عليكم، معكم محسن من MTS Group. اليوم غادي نهضروا على ال journaling، وبعد انتظار طويل. محسن اللي كيجي يسولوه هضره جوج تيقول له سير journaler، هضره جوج سير journaler. اليوم غادي نشرحوا هاد ال détail ديال هاد ال journaling شنو هو. OK، اول حاجه شنو هو هاد ال journaling؟ OK، en général ملي كنهضروا على ال journaling شنو كيسحاب لينا؟ اول حاجة كتجينا في بالنا هي واحد ال tableau. OK، الاغلبية كيكون بحال هكا، كيدير tableau Excel، واخا كيعزلوا la date فين زعما كيديروا فيها la date فوقاش تريداو، الوقيته، ال market واش دخل buy ولا sell، quantité، l'entrée، ال SL، TP، ال price فين كان، شحال عطاه ديال ال RR، شحال خدا من pips، شحال خدا في ال TP من دولار. en général كيكون بحال هكا. هذا هو بحال قلتي ال journal اللي معروف صافي، que ce soit درتيه هنايا في Excel ولا في Notion، كتلقى انه صافي هادشي اللي كيتدار: فوقاش اكزيكوتيتي trade، فوقاش شنو زعما دخلتي buy ولا sell، اينا marché، شحال عطاك من pip. صافي كيكون هذا هو normalement ال journaling اللي بزاف ديال الناس كيسحاب ليه بحال هكايا، alors que لا. OK، ال journaling ماشي هو هذاك، حيتاش هادشي كيبقى بحال قلتي واحد هي صالحه، data راها صالحه، ولكن ماشي داك ال journaling اللي انايا كنقصد. OK، غادي نوريكم واحد ال journal باش كنت بديت انايا شحال هادي. OK، باش كنت كنجورنالي شحال هادي في ياماتي الاولى. انا كنخدم ب Notion، واخا ما كنخدمش ب Excel. بغيتي تخدم في Excel خدم، المهم هو ال details اللي غادي نعطيك الا كنتي قاد ديرهم في Excel تبارك الله. هذا هو اول journal كان عندي، كنت كندير ال marché اللي غادي نتريدي، la date فوقاش اكزيكوتيت، واش دخلت sell ولا buy، lot size باش دخلت، شحال كنت ريسكيت، شحال جبت في ال reward، ال conditions اللي خلاوني باش ندخل، trade link باش نعاود نشوف ال PA كي كان، واش win or loss. mais كلشي دابا هذا ال plan ديال ال journal علاش داير؟ داير على ال details اللي كاينين للداخل. OK، déjà بعدا بحال قلتو ال journaling علاش كيصلح لينا؟ علاش غادي يصلح لينا هذا ال journaling؟ غادي نخليوها في بحال قلتو ديك الفكره العامه ديالنا، علاش تيصلح لينا هذا ال journaling هذا وكاع هادشي. Normalement كتلقى الواحد تيمشي جورنالي بحال داك الطابلو اللي وريتكم العادي الاول ديال Excel، باش كيعرف مثلا ال win rate ديالو، باش كيعرف ال RR، ال average RR ديالو شحال كيكون، واش 1 2 1 3 1 4، يعرف فوقاش كيدير الاغلاط. maybe هذا الا كان كينوطي داكشي في Notion، كيكتب ال mistakes ديالو داكشي. يعني اللي كياخذ داك ال journal advanced نوريه لكم بحال اللي كانت بارطاجات ليلى، كانت ليلى شرحاته في يوتيوب ديالها، غنوريه لكم بحال هكايا. يا ربي ما تدعينيش. هكايا كان كتكون زايدة هاد la case مثلا ديال mistakes، كتعرف راسك انت شنو درتي. OK، كتزيد تحت ال screens حتى هما ديال trade before و after وال context ديالك وكاع داكشي. OK، هادشي كيخليك تولي تفادى في المستقبل هاد الاغلاط اللي كدير. OK، مثلا تريديتي في ال news، تريديتي بلا bias، طمعتي، وزيد وزيد. زائد كتولي تتعرف راسك نتايا اينا type of trader، كتقال هكا ياك، ديال زعما واش انت كيعجبك غير تسكالبي دغيا دغيا، ولا كيعجبك تسوينغي، ولا تشد position غير في النهار، زعما تشد expansion ديال النهار وكاع هادشي. OK، دابا ال journaling اللي انا كنهضر عليه، كيفاش خاصك تجورنالي وكاع داك ال details. OK، غادي نحاول ما امكن انه هذا الفيديو ما نطولش فيها بزاف، نحاول نعطي بحال قلتي ما قل ودل، وفي نفس الوقت يكون داكشي على حقه وطريقه. واحد détail بعدا باش ما ننساش، يلا شفتو هنايا حيت كاتب داكشي اللي خاصني نقول باش ما ننساش. ال plan ديال انه مثلا كتبغي بلي نفريط تشوف اين نهار اللي high proba day عندك، based على داك ال journal اللي كتجورنالي، كتمشي كتلاحظ بانه مثلا نهار الاربع تيتضرب لك ال SL بزاف، OK، ونهار الجمعة كتضرب les TP بزاف. مشيتي لل journal ديالك، في ال journal ديالك لاحظتي هذا ال plan هذا، واش هادشي كيعني انه خاصك تدي على داكشي؟ لا. فوقاش غادي دي عليه؟ ملي تكون عندك واحد ال data اللي محترمه. ما يمكنلكش تمشي تعتمد على شهر واحد، مثلا في شهر واحد كتلقى بانه الاربع ديما عندك TP اللي نفرض، غتقول بانه صافي انايا الاربع ديما راه واعر عندي. لا، خاصك تكون عندك واحد ال data اللي محترمه باش عاد تقد تعتمد على هذا ال plan. OK، بحال هادشي ديال ال high proba day، زعما اللي vraiment زويوان، نقدروا نقولوا ضرب على راسك واحد 6 شهور، 6 شهور هي القليله، هي القليله. OK، باش تقد تقول انه هذا النهار هذا راه high proba ولا low proba بالنسبة لك. OK، good. دابا فين غادي نخدموا هاد ال journaling؟ في Notion. Okay، انا تنخدم في Notion، ما غادي نخلي لا template لا حتى شي حاجه. غادي نوريك كيفاش غادي دير له، حيت داك الشيء basic بزاف وسهل سهل. واحد اللي عمرو كاع عرف شنو هو هاد Notion يقد يخدم به. ما كتعرف شنو هو Notion، سير قلب عليه في يوتيوب، installer عندك في PC ولا خدمو غير في ال navigateur، واجي دير هاد ال plan اللي غادي نوريك. Okay، سهل. كتكون عندك بحال هكايا، غادي تجي لهنايا غتحط ال souris على هادي، غادي يعطيوك هاد ال plus هادي، غادي تبرك عليها سيدي، غادي تخرج لك هاد la page هادي هكا. واخا غادي تهبط لتحت، غادي تلقى هنايا database، غتبرك عليها، غادي تبرك عاوتاني على empty database، برك عليها سيدي، غادي يعطيوك هادشي بحال هكايا. غادي نجي انا نبرك على هاد اللعيبة هنا باش نحيدها ما تبقاش باينة، وصافي ها هو. Okay، هذا هنايا ال titre ديالو غادي نديرو the art of journaling مثلا. Okay، هكا كيطلع لك. واخا هنا كدير new page، كتبرك على new page باش كتبان لك فين غادي تكتب. Okay، غادي تجي دير new page اخرى، new page هنا باش كدير السطوره ديالك. Name، اول حاجة انا كندير هي ال market ولا ال pair. واخا ال pair اللي غادي تريدي NQ. هنا قال لك دير ال plus add property. المهم anglais ديال جوميا سمحوا لنا، اتبرك عليها شوف شنو عطاك. Okay، هادشي غير مهم، شنو ما عزلتي هنايا تقد تجي تعاود تبدلو. Okay، تبرك هنايا edit property باق وتبدلها هنا. Okay، هنا انايا شنو كندير؟ ثاني وحده كندير فيها date. Date déjà كاين ال type ديالها، ها هو change type date. دير 0.5 في ال speed ديال الفيديو وشوف هادشي بشوية عليك باش تقد ديرو، راه ما غاديش نعطيك template، خاصك ديرو بوحدك. Okay، زائد راه ماشي بالضرورة دير كاع هاد Notion، دير Excel. راه كيما كنقولها سير جيب ورقة ديال الزبدة، ورقة الزبدة ديال مول الحانوت، journali فيها، كتبقى غير كيفاش انت غادي تبقى تجمع ال data من بعد، تجمع ال data زعما داكشي اللي journalيتيه. Notion علاش زوينة؟ حيت كتقد بحال قلتي تفلتري كاع داكشي اللي عندك. صافي good. Date اللي نفرض خدينا حنايا trade نهار الجمعة، ها هو. Okay، كنت درت pause ما عقلتش فين بقيت، mais قلنا كنديرو ال date. ال date déjà فيها هاد ال property ديالها، ال type ديالها، موراها شنو كنزيدو؟ Time. ال time كنديرو في ال text، غادي تبرك على هاد ال text هادي غادي تسميه time. Okay، شنو اخر؟ نمشي نجبد هذاك ال journaling ديالي هنايا باش ما نتلفش. Okay، موراها conditions. ال conditions غادي نعزلو ال type ديال multi select، غنبركو على هاد multi select غادي نسميوها conditions. شنو هي هاد conditions هادي؟ راه لحد الان بعدا باش تكون في بالكم مازال ما بديتش ال détail ديال ال journaling، ديال شنو هو ال journaling وكيفاش غادي ديرو. Okay، دابا هادشي غير théorie وصافي، داكشي الممل. ال conditions هنايا. Okay، هنا قلنا ال time، كنديرو ديما ال time ديال l'exécution. مثلا انا exécutيت مع 9:32 مثلا، ديما ال detail فوقاش دخلتي بالضبط. Okay، ال conditions هنا ملي تنبركو عليها كيقول لك search for an option، حنا كنديروها. هاد ال conditions شنو هما؟ هما مثلا شنو هما هاد les conditions اللي خلاوك انك ت exécuter داك ال trade؟ مثلا كانت عندي واحد ال sweep ديال liquidity، واحد ال buy side، كانت عندي عاوتاني واحد ال SMT مثلا، كانت عندي market structure shift، كانت عندي واحد ال fair value gap، كانت في 3 minutes مثلا time frame، كان عندي breaker مثلا، كان عندي order block. Okay، هادو كيتكرياو غير اول مرة، هانتوما كنحيدوهم من هنايا. ملي كتجي دابا تبرك على هاد conditions كتبرك فيها هنايا، هما كيطلعوا لك كاملين هنايا. Okay، حنا قلنا buy side liquidity و SMT وواحد 3 minute fair value gap مثلا، صافي. Okay، عاوتاني كنزيد colonne اخرى، هاد المرة في ال type غادي ندير select هكا. كنجي لهنا كندير win ولا loss ولا break even ولا no trade ولا missed trade. لا لاحظتوا هنايا كنقدو نعزلو بزاف ديال الحوايج. Okay، alors que هنايا ما تقدش تعزل بزاف، كتعزل يا هكايا يا هكايا، يعني غير select، ما كاين لا multi select لا والو، كتعزل حاجة وحده. علاش؟ هادشي كيعني بانه غادي ناخذ trade واحد في النهار صافي. Okay، هنا غادي نديرو مثلا WL يعني win or loss مثلا. Okay، دابا هادو هما بحال قلتي هادو هما اهم الحوايج اللي خاص يكونوا عندك. Okay، تقد تزيد حوايج اخرين لا بغيتي، هذاك سوقك، زيد حوايج اخرين، فوقاش تكريا ال high ديال النهار، فوقاش تكريا ال low ديال النهار، واش كانت عندنا expansion داك النهار، اينا profile كان عندك، اينا profile ديال النهار، دبر راسك في داكشي. Okay، دابا انايا هادو بحال قلتي هذا هو ال minimum. دابا فين اللي مهم في هادشي كامل؟ اللي مهم في هاد الحماق هذا كامل هو details ديال هادشي. كنجيو لهنايا، قلنا ها هو ال NQ، كنجيو غير كتحط ال souris، انا غير حطيت ال souris عليها طلعت هاد open هادي، كتبرك عليها كتخرج هاد la page. نساو هاد la partie ديال comments، نساوها ما سوقناش. كتجي لهنايا لتحت، okay، ها انت كتحط ال souris هنايا open، كتجي لتحت فين مكتوب هاد press enter to continue bla bla bla، وهنايا فين كتبدا تعبر اسيدي. okay، دابا نقاد الجلسة الله باش نهضروا على اللي مهم. دابا عاد دخلنا في المهم. okay، دابا عاد نبداو نهضروا على المهم ديال شنو هو ال journaling. هادشي كامل غير واحد les détails كينفعوا bien sûr من بعد ملي كنبداو نفلتريو، mais دابا المهم كاع ديال ال journaling هو هذا اللي كنهضر عليه ونقي نهضر عليه ديما. دابا هاد la partie هادي هي فين كتعاود القصة ديال حياتك. okay، كما كنقول داك ال plan ديال الثقافة ديال الميريكان واوروبا وداك الشيء، كان كيقول لك الدراري الصغار كيكون عندهم journal intime ديال بالليل، كيمشيو للدار وكيبداو يكتبوا داكشي اللي دوزو داك النهار وكاع داك الحماق. وراه فحال هكايا، هنا فين كتعبر، هنا فين كتكتب كاع داكشي اللي دار لك في راسك في داك ال trade، داكشي اللي شفتي كاع داك الحماق. okay، كاين دابا واحد المشكل اللي قبل ما توصل لهذا ال plan ديال ال journaling شنو خاصك؟ هذه حاجة مهمة، عافاكم الله يرضي عليكم وغي ديروا بها، وغي ديروا بها، وراه كنقسم فمي بالله اذا غادي تربحوا الوقت اكثر ما غادي تخسروه. الله يرحم لكم بها الوالدين، غير تيقوني، غير تيقوني. واخا شدوا حاجة وحده، حاجة وحده قبل ما تبداو هاد ال journaling هذا، شدوا حاجة وحده الله يرضي عليكم. شنو هي؟ one market ولا pair. هادشي اللي كنكتب هنايا ماشي زعما اللي خاصكم ديروا نتوما، فهمتي؟ زعما غير كنكتب لكم شنو خاصكم. اول حاجة، اش من اول حاجة محسن؟ yes، اول حاجة ندير لها غير des tirets هكايا plutôt عام، ولا عرفتي غادي نمشيو لهنا باش تجي احسن. طق غادي نحيدو هادي هكايا وغادي نجيو لهنا. هذا داخل بحال قلتي في داك، غادي نخربقكم شوية ولكني غادي ندوز لكم لذاك ال module ديال كيفاش تكريي واحد الموديل، واخا حيت هذا مهم باش عاد نكملوا في ال journaling. ضروري، ما كانتش في بالي في الصراحة، ما كنتش مسكريبتيها، mais خاصني ضروري نهضر عليها. okay، كيفاش تصاوب موديل ديالك من A تال Z. okay، كيفاش تصاوب الموديل ديالك من A تال Z. واخا غادي نمشي دغيا دغيا ال Notion ديالي باش نجبد داكشي اللي كنت كنقول في هادشي. باق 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 good. عندنا ثلاثة ديال الحوايج اللي خاص ضروري يكونوا عندنا. okay، دابا كتاب انني هذا ال plan كنت باغي نديرو في فيديو بوحده، ولكني كنفهم بانه ولا ما كانش هادشي ما يمكنش journal. واخا يعني غادي نديرو شي في شي، mais malheureusement غادي تكون الفيديو طويلة شوية، ما عليناش. كيفاش تصاوب الموديل ديالك اسيدي؟ okay، حيت هادشي خاصو يكون ضروري قبل ما كتوصل لل journaling. انا نقصت les étapes. كاينين ثلاثة ديال الحوايج كيفاش غادي دير باش تصاوب الموديل ديالك. okay، اول حاجة خاصك باش تصاوب موديل ديالك هو موديل. اييه سيدي محسن واش كتفلى علينا؟ لا، باش تصاوب موديل ديالك خاصك بعدا déjà modèle. وعلاش؟ علاش دابا نتايا غادي تمشي تختار شي حاجة اللي مازال ما كايناش؟ علاش؟ alors que كاينين des modèles اللي بنادم كيدير بهم الفلوس، بنادم عنده موديل كيدير déjà به الفلوس. واخا وسير شد modèle، okay، شد موديل اللي déjà خدام، وراه عطا الله les modèles، وعطا الله les modèles، وكاينين 100,000 موديل. وسير كتب غير في يوتيوب اسيدي modèle trading، غادي يعطيوك 100,000 مليار موديل. راه ماشي بالضرورة يكون ICT، وراه ما سوقناش في ICT، راه ماشي ICT اللي غادي دير لك الفلوس، راه بحال قلتي داك ال journey اللي غادي دوز منها هي اللي دير لك الفلوس، ديك التماره ديال ال journaling هي اللي دير لك الفلوس. حيتاش انت كتبدا بهذا الموديل راك ما كتبقاش خدام به ديما، راه كيتطور هذا الموديل. راه هذا الشيء خاصك هذا الموديل اللي déjà كاين باش توصل لهذا ال plan هذا ديال واحد الموديل ديالك ولا واحد الحاجة اللي كتعاود. okay، عطا الله les modèles. okay، بغيتي تخدم على الناسداك، انا déjà عاطي فكرة ديال الموديل، مازال غادي نزيد فيديو اخرى ديال هذا الموديل ديال الناسداك، حيتاش بنادم malheureusement كيخصو البارد. déjà انا هضرت على الموديل وقلت vraiment شنو خاص يكون، mais مازال غادي نزيد فيديو على الموديل ديال 1 + 2 كتساوي 3. malheureusement بنادم معكاز خاصو الواجد، mais ما عليناش. هادشي زعما هاد ال plan ديال بنادم اللي خاصو الواجد وكذا راه هو اللي خلاني انا ما نكملش في دوك les services ديال learning وكاع داك الحماق. اللي كيعرف راه عارف بانه ال next service ديالي يكون live trading. المهم خاصك اسيدي موديل باش تقد تصاوب موديل ديالك. شد موديل اللي déjà خدام، واخا على حسب ال paire ديالك اللي غادي تخدم وال kill zone اللي غادي تخدم، قلب على الموديل اللي غادي يلائمك. okay، المهم نقصت les étapes، mais ما عليناش. شنو هو ثاني حاجة؟ ثاني حاجة شنو هي؟ هي سيدي خاصك واحد ال kill zone. okay، وثالث حاجة هي pair ولا market. هادو هما ثلاثة ديال ال tools اللي غادي يخصوك باش تكريي موديل ديالك. هادو غير tools. اما اللي مهم راه هو ال journalier. كيفاش هادشي؟ OK، كيفاش هادشي السي محسن؟ هاد ثلاثة ديال الحوايج غادي ناخذ مثلا modèle، غادي نمشيو كنبقاو ديما بال basique ديال ال basique اللي انا بديت به. شوفوا، كنقول لكم هادشي حاجة اللي انا بديت بها، هو هذا الموديل ديال 2022. OK، عندك اسيا range، انا كنخدم بال shadow range، يعني ال range اللي من 5 حتى 12. كنهضر ديما ب New York time، ديما New York time. انا كنخدم بال shadow range، يعني ال range اللي من 5 حتى 12. ملي كنهضر على ال shadow range يعني كنهضر على ال euro USD. ال modèle اللي كنخدم به في ال euro USD هو shadow range. ملي كنقول shadow range، ال logique ديالو اللي كنشرح خالد هو انه يطير، خاص يطير ال high وال low ديال داك ال shadow range على الاقل ثلاثة المرات في السيمانه. انا ما كنخدمش به هكاك، حيتاش بديت هكايا ودابا كنخدم بحوايج واحد اخرين. انايا عندي احسن نهار اللي يعجبني نتريديه هو النهار اللي one side كيبقى safe. كاين نهار اخر اللي كيعجبني نتريديه اللي كيطير فيه ال high وال low. OK، عطا الله les modèles هنايا. كاين داك ال plan ديال داك Samurai Trader ولا ما عرفتش سميتو، ساموراي ياك، هذاك عنده قال لك ال range من 5 حتى ل2، لا طار واحد ال side غادي تدخل مثلا هنايا طار داك ال high غادي تدخل sell باش تارجيتي ال side الاخر. ساهل، ميكانيك، حتى هو خدام، سير ديرو. OK، يعني خذ موديل اللي déjà خدام، ولا خذ الموديل ديال 2022 ديال غادي تساين واحد ال sweep ديال اسيا range مثلا، ولا shadow range، ولا داك Samurai range، ولا وعطى الله الناس اللي كيخدموا ب les ranges. شوف، راك تقد تمشي تاخذ range اللي بغيتي نتايا. خذ مثلا range من 8 حتى ل1، OK، وسير خدم عليه. راه ما بقاتش على واش خدام ولا ما خدامش، بقات على ال data اللي نتايا جامع على داك ال range. OK، راه كلشي ضايع على ال data اللي جامع نتايا. المهم غير عزل الحاجة اللي déjà خدامه. انا ديما كننصحك خذ الحاجة اللي déjà خدامه، ما تمشيش تخترع. يعني نسى هذه الفكرة اللي قلت لك ديال خذ range كما كان، ولا غير سير خذ حاجة اللي déjà واجدة وخدم عليها. OK، نجيك متناقض شوية mais راه انا هكا داير. تقدر تخدم بموديل ديال 2022، انت ما سوقك لا في shadow range لا في Samurai range لا حتى شي حاجه. خدم باسيا range من 8 ل 12 اللي قالوا ICT. OK، وخدم بالموديل ديال 2022، تسويب بالك ال buy side الفوق، سين market structure shift وسين fair value gap، ودخل فيها وتارجيتي ال side الاخر يكون غادي لك مع ال bias وكاع داكشي. OK، ولا خدم بال external to internal بحال داكشي ال basique ديال ال basique. هي عندي واحد التصويره عاد نجيبوها هكايا بحال هذا الشكل. غادي تاخذ مثلا ال expansion ديال النهار، عندك ال bias، عندك كاع داكشي، ساين انه يتريدي لك في ال internal وتارجيت ال external ومريضنا ما عنده باس. OK، ال kill zone، عزل kill zone وحده، يا London kill zone، يا New York kill zone، يا London close، يا ال PM kill zone، يا اسيا kill zone. اعزل اللي بغيتي. شنو كنعني بهذا اللي بغيتي؟ هادي دابا هاد ال kill zone هادي عندها علاقة بهادي. OK، هادي كتكمل هادي. علاش؟ حيتاش ال kill zone اللي غادي تخدم بها حبيبي هي هذيك ال kill zone اللي نتايا عندك فيها الوقت. راك ماشي كتادابتي ال trading على الوقت ديالك، لا ماشي كتادابتي، العكس، ما كتادابتيش الوقت ديالك على ال trading. ما عرفتش ضغط. المهم كتمشي تشوف الوقت ديالك اللي عندك خاوي، شنو هي هاد الوقيته اللي عندك خاوية في النهار. مثلا انت كتخدم من 9 الصباح حتى 6 العشية مثلا، وخذ الوقيته اللي كتكون فيها libre، يعني قبل من 9 الصباح ولا مور 6 العشيه. OK، يعني الوقيته اللي كتكون فيها نتايا concentré قدام PC ديالك، كتكون قدام PC ديالك انت بحال هكايا داير هكايا نتايا كاعي حيت خدام وباغي تصوفي وكاع داكشي. OK، ديك الوقيته اللي غادي تكون فيها نتايا قدام PC ديالك، OK، الحاسوب، كتكون concentré قدام PC ديالك وتقد تريدي، وهذيك الوقيته هي ال kill zone ديالك. OK، ملي كتعزل ديك الوقيته خاصك تمشي تاخذ ال market اللي كتكون فيه ال volatilité في هذيك الوقيته اللي عزلتي. عزلتي مثلا الصباح قبل ما تمشي للخدمه، يعني قبل من 9، يعني غادي تخدم على London kill zone، خذ لك ال euro USD بلا ما تفكر. OK، غادي تخدم حتى 6، حتى المور 6، سير خدم لك النازداك مثلا، النازداك كيتحرك مور 6 مزيان. OK، وزيد انت كنتي غادي تخدم على اسيا، سير خذ لك paire اللي كتحرك في اسيا، ال AUD USD مثلا، ولا NZD USD، ولا. OK، هادو des recherches اللي خاصك انت تمشي ديرهم، ماشي انا اللي غادي نديرهم لك. OK، دابا سيدي نتايا عزلتي كاع هادشي ديالك، عرفتي اينا موديل باش غادي تخدم. غادي تخدم بالموديل ديال 2022، غادي تخدم بواحد ال kill zone مثلا اللي هي شوفوا راه ملي كنقول kill zone راه ماشي بالضرورة ال kill zone كاملة مثلا ديال لندن من 2 حتى ل5، لا لا لا، راك تقد تعزل غير ساعة وحده، كانت الوحدة ديال الساعة كافيه. يعني مثلا قلنا نتايا عندك الوقت من كتمشي للخدمة مع 9 الصباح، يعني تريدي نتايا من 7 ل 8، تريدي غير ال candle من 7 ل 8 هذه ديال المغرب هذه. OK، وشوفها في نيويورك شحال كتكون 7 ل 8، يعني هي يمكن من 2 ل 3. ياك؟ المهم ما عرفتش، ما بغيتش ندوخكم، mais المهم نتوما سيروا ديروا convertir هادشي، انا تاخذ من نيويورك تايم. المهم يعني غير كانت الوحدة ديال الساعة راها كافيه. واخا كنتي غادي تخدم نيويورك، اخويا انا ننصحك بالناسداك في ال futures. okay، كاين الموديل ديال ليلى، الموديل ديال ليلى ولا الموديل ديالي انا، الموديل ديالي فهمتيني، كيخصك ضروري تكون قدام chart من 9 ونص حتى 10 ونص، وتبقى قدام chart ماشي حتى 10 ونص، غير من 9 ونص ل 10 كافيه، وخاصك تبقى concentré قدام ال chart بزاف. okay، وفي ال1 minute الناسداك في ال1 minute شوية صعيب، mais المهم. وكاين الموديل ديال ليلى ghost model، هذاك زويون كتخدمو غير في 15 minutes time frame، easy ساهل بزاف، وكيعطيك vraiment تيعطيو بزاف وواعر وغير خدم به. okay، يعني انت كما قلت لك كتمشي تاخذ موديل اللي déjà خدام، كت adapter على حساب ال killzone وال market، على حساب الوقت اللي عندك libre، يعني كت adapter ال trading على الوقت اللي عندك. okay، ماشي انت كت adapter مع ال trading، ها انا عقلت عليها دابا، كت adapter ال trading هو اللي كت adapter يه على وقتك. okay، بغيتي يا سيدي عندك نيويورك هو اللي libre، يعني مع 9 ونص نيويورك اللي هي 2 ونص ديالنا غادي تكون قدام PC و concentré. بدا ب ghost model، بال model ديال ليلى مثلا، بدا به. انا تنصحك به حيتاش كل ما كبرتي ال time frame كل ما كتخدم وانت مرتاح، كل ما قللتي ال time frame كل ما مشكله. okay، هادشي كامل déjà درنا فيه 22 دقيقة واكثر، عاد ديك الاول حيت كنت حبست وعاد عاود طلقت. ما عندي ما ندير لكم، هادشي غادي يكون طويل، mais راه it is what it is. المهم باش عاد ندوزو لل journal. okay، دابا حنايا غادي نخدموا على هذا الموديل عافاكم باش ما تتلفوش. okay، غادي نخدموا على الموديل ديال 2022 هذا اللي هضرنا عليه باش نخرجوا من باب واسع. okay، باش غادي نتبعو مزيان حيت خاصنا ضروري نشدو في موديل واحد باش نتريديو. الموديل اللي عزلناه هو الموديل ديال 2022، ال killzone هي لندن killzone، ال market هو ال euro USD. okay، نكتبوها هنايا، موديل هو concept 2022. اللي ما عرفوش شنو هو يمشي يقلب عليه في يوتيوب. المهم انا راني شارحو لك هنا في التصويره كلشي مشروح. Killzone هي لندن killzone، انا نكتبها لكم اسيادنا، يلا هذه هي ال killzone، موراها ال market هو euro USD. okay، هذا هو الموديل اللي غادي نخدموا به دابا. okay، هذا الشيء اللي كتشوف هنا هو اللي خاصك تطبق في لندن killzone. في هاد لندن killzone من 2 حتى ل5 خاصك تشوف واحد ال sweep وتسين market structure shift، تسين ال fair value gap وتدخل من ال fair value gap. هاد الشيء كامل خاصك ضروري تحط واحد trading plan، واحد ال rules قدامك. شنو هما هاد ال rules هادو؟ هما يكون غادي مع ال bias ديالك. كتخدم ب ICT وراه خاصك ضروري ال bias وال narrative ديالك. okay، مثلا انت يا bearish خاص ضروري تشوف هاد الشيء، الا كنتي bullish غيرها، الا كنتي bullish خاص sell side هي اللي طير، ما طارتش sell side ما غاديش تريدي. okay، ضروري من هاد ال rules هادو. واخا سي محسن، انا راني موظف ما يمكن لياش نتريدي هاد ال killzone هادي كاملة من 2 حتى ل5. good، غادي ناخذ حنايا سيدي غير من 2 ل3 ولا يلاه ناخذ غير من 2 ل3 كافيه، كنقسم فمي بالله حتى كافيه. واخا غادي ناخذوها غير من 2 ل3 غتكون مزيانه. okay، ساعة والله حتى كافيه باش دير الفلوس في ال trading. Good، هادو هما ال rules اللي غادي ناخذ. Okay perfect، غادي ندير واحد pause نمشي نجيبوها قرعه الماء وغادي نزيد نكمل لكم. Okay نكملوا. Normalement قلت بانه غادي ندوزو لل pratique. المهم قلنا هادو دابا هما ال rules اللي عندنا. Okay، concept 2022، ال killzone غادي نخدمو حنايا غير من 2 ل3، هذه هي الساعة اللي غادي نخدموها، ال market euro USD. Okay، كيفاش غادي نديرو هادشي ديال ال journaling؟ دابا عاد غادي نبداو ال journaling. Okay، déjà عندنا حنايا ال journal ديالنا ها هو واجد، غنمسحو هادشي دابا كامل اللي هنايا حيت عاد غادي نبداو ال journal ديالنا. باق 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 باق. Okay، قلنا ال paire غادي تكون هي ال euro USD. هكا راه نمشيو دابا، غادي نمشيو ل TradingView، ها هو ال euro USD في TradingView. غادي نمشيو مثلا ناخذو نمشيو من اثنين، غادي نجيو نهار اثنين، باق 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 باق، هذه هي الجوج. Okay، دابا حنايا يلاه غادي نبداو trading ديالنا. Okay، شوفوا ما تنساوش راه كما قلت لكم خاصكم ضروري ومؤكد تخدموا بال bias ديالكم، خدم بال bias ديالك. Okay، حنا اللي نفرض هنايا غادي نقولوا بانه انا ما تنخدمش بال bias، غادي نقولوا حنايا bearish. Okay، غادي ناخذوا l'exemple ديال هذا النهار هذا، حنا bearish. Déjà عندكم الاخر، عندكم ال bias. Okay، هادشي اللي كتشوفوا هنايا حنايا نقولوا هو ال range ديالنا، هذا راه normalement shadow range، ولكن حنا اللي فريد خدامين غير ACI range ولا حنا خدامين بهذا معليش. هنا كنشوفوها هو ال sweep. Okay، حنا bearish، bearish يعني انا ال rules اللي عندي هو هاد ال high هذا خاصو يطير. Okay، هاد ال high هذا خاصو يطير. ال time window ديالنا هي هذه، ها حنايا دخلنا الجوج دابا، هذه هي الجوج. Okay، انا خاص هاد ال high هذا يطير. ومحسن انا عارف هاد ال high غادي يطير، حنا bullish وداكشي كامل، ويجي ها هو ما حدو من هنايا نقلب على ال buy ديالي انا. لا اسيدي، خاصك تيطير هذا، خاصك ال sell، انت bearish، يعني خاص هاد ال high يطير عاد تقلب على trade ديالك. okay، ها هي سالات ال time window ديالك. ال time window ديالنا كانت من هنايا من 2 حتى 3، صافي. هاد السويعه هادي هكا، شفتوا هاد السويعه هنا كافيه انه دير بها فلوس، trust me، حيت خاصك غير entry وصافي. ما كيعنيش انه ولا دخلتي صافي سالات هاد الساعة يعني خاصك تسد ال trade، لا لا، ديك الساعة تماناجي ال trade ديالك. okay، دابا حنايا كيفاش غادي نديرو نجورناليو هاد ال plan هذا؟ اللي غادي نديرو نحيدو هذا، نحيدو هذا 15 minutes، good. غادي نمشيو دابا ال journaling ديالنا euro USD date. عندنا حنا اللي نقولوا قلنا 2، ها هو le 7. time ما كاينش time حيتاش ما اكزيكوتيناش، ال conditions ما كاينينش، no trade. okay، دابا كلشي داير على شنو غادي نديرو في هاد ال détail هذا اللي هنايا. okay، شنو غادي نديرو في هاد ال détail؟ خاصكم تفهموا انه بحال قلتي خدموا بحال قلتوا هاد la charte، واحد la charte اللي خاصكم تتبعوا. بحال قلتي اولا كبيره، ثانيا، ثالثا، كاينين اربعة ديال الحوايج. okay، ديما اول حاجة اللي عندنا غتهضر على ال narrative ديالك، ال narrative ديالك slash bias. okay، ال bias وال narrative ديالك، يعني اول حاجة كتكتبها في ال journal هي شنو نتايا كتساين من ال price ديالك، شنو هو ال bias ديالك اولا، شنو هما ال key levels ديالك، اين PD array اللي كتساين يوصل لها. عندك واحد مثلا حنايا bearish، كتساين ال price يوصل لواحد ال daily CB يوصل ليها ومساين نشوفوا كيفاش يرياكتي، bla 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 bla. المهم ال narrative ديالك كامل. okay، ثاني حاجة ال price شنو كيدير في ديك الوقيته اللي انت كتخدم فيها ولا اللي انت قدام ال chart فيها. يعني انت صافي déjà عندك ال narrative ديالك وال bias. دابا في هذا ال paragraphe الثاني هو ال price شنو كيدير في ديك الوقيته اللي انت قدام ال chart. ها انت راك في ديك ال time window ديالك، ها هي وصلت 2، انت ديك الساعات شنو كتشوف انه ال price داير؟ واش déjà سويبا شي liquidity؟ واش déjà وصل شي PD array اللي انت كانت عينك عليه؟ واش؟ okay، ثالث حاجة انت شنو درتي في داك الوقيته ولا في داك ال price action؟ okay، يعني انت يا سيدي اولا كتبتي لنا ال narrative ديالك، راه مازال غادي نعطيكم exemple، كونوا هانيين. درتي ال narrative ديالك وال bias، شرحتي داكشي. ال price شنو كيدير في ديك الوقيته اللي انت قدام ال chart فيها؟ انت جيتي قدام ال chart كتشوف بانه ال price راه دار لي هادي وهادي وهادي وهادي، good. هو سيدي انت شنو درتي؟ دابا انت شفتي ال price شنو كيدير داكشي كامل، انت شنو درتي؟ okay، رابعا emotions. هاد ال partie ديال emotions انا شحال هادي راه ما كنتش كنديرها، كان خالد هو اللي عطاني هاد ال detail هذا واللي كان vraiment نفعني بزاف، راه vraiment بدل لي بزاف ديال الحوايج. المهم emotions ديال كي كانوا ال emotions ديالك؟ واش خفتي انك تاكزيكوتي؟ واش خرجتي على ال plan ديالك؟ واش سديتي ال trade قبل ما يوصل ال TP؟ خفتي من داك ال price action سديتي ال position بكري؟ واش؟ okay، حنا غادي نديرو ال details ديالنا. دابا غناخذوا toujours داك l'exemple اللي كنا شفنا ديال TradingView. فينا هو TradingView؟ ها هو. حنا جينا شوفوا غادي ناخذوا واحد ال bias، واحد ال narrative ديالنا غير هكاياك. okay، وعاد غادي نهضروا على ال details اللي هنايا، حيت داك ال details اللي هنايا هو اللي غادي يخليك تفهم بزاف ديال الحوايج. okay، شنو هو هادشي؟ حيدوا هذا، رجعوا. غادي نقولوا بانه انا اليوم bearish، ياك قلنا bearish؟ yes. غنقولوا حنا l'exemple، ما عقلتش شنو قلت، mais غادي نقولوا حنا l'exemple ديالنا bearish. okay، حيتاش كنا بغينا ناخذوا داك ال sell ديالنا ولكن ما تسويباتش ديك ال buy side liquidity، يعني ما كانش عندنا داك ال détail. good. اول étape، انا اليوم bearish، باغي ال price يهبط يجيب واحد old low، okay، مثلا زائد يبالونسي واحد ال imbalance مثلا. انا هادشي راه ما كنخدمش بها باش تكون في اخباركم، mais كنعطيكم غير détail. okay، قلنا اليوم bearish، باغي ال price يهبط يجيب واحد ال old low زائد يبالونسي واحد ال imbalance. المهم نقدروا ناخذوا détail بانه مثلا هذا هو ال narrative ديالنا، واخا راه مازال عندك ما تزيد، عندك ما تزيد، عندك ما تزيد. راه غادي نحاول نوريكم واحد l'exemple ديال واحد الدري ديال 1 to 1. غنقولها ونعاودها، ما بقيتش كندير 1 to 1. okay، ماشي كندير اشهار ولا شي، ما بقيتش كندير 1 to 1، ما بقيتش كندير حتى شي service ديال learning. service واحد اللي غادي ندير فوقاش الله اعلم، غادي يكون live trading، كنقولها وتنعاودها. okay، حنا اللي نفرض دابا هذا هو ال narrative ديالنا، فيه ال bias، فيه كاع داكشي اللي كنسايمو ال price يدير. okay، كنخلي واحد جوج ديال les espaces. دابا البلاصة الثانيه، ال price شنو كيدير في ديك الوقيته اللي انت قدام ال chart فيها؟ حنا ملي كنا مشينا لل chart، ملي جينا قدام ال chart في ديك ال time window ديالنا قبل ما نتريديو هكايا كنا هنايا. okay، هذه هي، ها انت جيتي قدام ال chart. دابا. شنو غادي نلاحظ انايا؟ غادي نلاحظ بانه ال price هنايا جا sweep لنا هذا ال low. عندنا previous daily low هنايا، ها هو ال previous daily low ديالنا فين كاين، باق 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 باق، previous daily low هو هذا. ال price في اسيا كان vraiment ال price مخربق. غادي نجيو نديرو هادشي. okay، غادي نمشيو لل chart ديالنا. كنشوف باللي ال price زائد هنايا هانتوما ال price شنو كيدير في ديك الوقيته اللي انت قدام ال chart فيها وشنو باغية يدير. حتى هذا détail مهم كنت نسيتو. okay، كنشوف باللي ال price في اسيا كان غير كيرانجي ومبين بانه باغي يهبط، mais vraiment كيعاني، ما عطينيش شي volume نيت. انا باغي ال price يمشي ياخذ ليا previous daily low حيتاش bearish، mais احسن حاجة اللي انبغي نشوفها هو ال price يطلع يسويبي ال high ديال اسيا، باش هكا غادي يكون عندي the perfect setup. okay، دابا هنايا شنو درت؟ ال price شنو كيدير في ديك الوقيته اللي انا قدام ال chart فيها وشنو باغي يدير. okay، نعاود نفكركم علاش خاصو بعدا يسويبي لنا هاد ال high. انا كما قلت لكم bearish، يعني في الموديل ديالي انا ديال 2022 خاصني ضروري sweep ديال liquidity، وال liquidity اللي باغيها انا يتسويبه هو هاد ال high هذا ديال اسيا، حيتاش هذا هو ال concept ديالي. okay، par contre ال price شنو غادي يدير؟ قلنا في ال time window ديالنا صافي كانت من جوج حتى لثلاثة حتى لهنايا، 2:30 راه déjà سويباه صافي. مشى عليا trade. علاش مشى عليا trade؟ واخا مشى ال price lower ما شديتوش انا. علاش؟ حيتاش ما خدا لياش هاد ال high هذا. good، نرجعوا لل journal عاوتاني. دابا غادي ندوزو l'étape ديال انت شنو درتي في داك الوقيته ولا في داك ال price action. Okay، انا اللي درت هو ربعت يدي. غادي نقولوا ال price ما مشاش خدا ديك liquidity Asia high باش نبقى عاقل عليها، mais دار ديك الشيء اللي انا كنت باغي ديال انه يمشي يجيب ال previous daily low. يعني كان عندي ال bias صحيح، mais ما قديتش نشد ال move حيتاش ال condition ديال انه يسويبي buy side liquidity ما كانتش. okay، ها اني درتها. واخا هكاك راه مازال عندي ما نقول هنايا. okay، شنو اللي غادي نقول؟ شنو غادي نلاحظ هنايا؟ شنو نلاحظ انا دابا هنايا؟ اللي غادي نلاحظ في هذا ال PA هذا اللي كاين هنايا هو انه ال price واخا ما خدا لياش ال liquidity ومشى كيجري باش ياخذ ال previous daily low وكمل lower، كنشوف بانه مثلا ها هو راه كريا ليا واحد ال fair value gap في 15 minutes وانه ال price طلع تريدا فيها. good، ال price دار واحد ال plan اللي لاحظته هو انه واخا ما سويباش liquidity كريا واحد ال fair value gap في 15 minutes وتريدا فيها وكمل ال down move ديالو. صافي، دابا هذا راه محسوب في نفس ال paragraphe. وموراها كدير ال emotions. emotions الصراحة بقى في الحال حيتاش كان ال bias ديالي صحيح ومشينا جبنا liquidity اللي كنت باغي، ساعة ما اكزيكوتيتش حيتاش ما كانوش ال conditions ديالي. dommage. صافي، ها هو ال journal ديالك. ملي كتسالي كتمشي ترجع لل TradingView اسيدي، كتجي لهنايا كدير copier image، ها حنا درنا لها copier. okay، وغادي نجيو لهنايا وغادي نديرو coller. ها هي طلعت ليا l'image. تقد تزيد عاوتاني التصويره ديال ال higher time frame، تزيد ديال زعما ال context وكاع داكشي. okay، انا هنا فين كندير كاع ال details ديالي. دابا هنا فين غادي نجيكم الاهم partie في هذا الشيء كامل، شتي هذا الشيء كامل اهم partie فيه هي اللي غادي نقول لكم دابا. دابا حنايا اللي كنلاحظوا بانه في هذا ال PA هذا اللي هنايا ما وقعش واحد ال sweep ديال liquidity وكاع داك التخربيق كامل. راه هذا الشيء هاد ال details اللي كتكتب هنايا بانه راه ما وقعش داك الموديل ديالك، ولكن راك لاحظتي واحد الحوايج اخرى كتوقع. okay، اللي هي اللي خلاتك انه تبقى تقول راه كاينه شي حاجة. واخا نعاود نقولها، حنا كنتراديو ال concept ديال 2022، يعني خاصني ضروري واحد ال sweep ديال liquidity. okay، هنا ما كانش عندنا، ولكن ال price دار داك ال down move. منين تحرك من واحد ال fair value gap في 15 minutes كرياها، وانا يبقى عندي في بالي هذا ال plan هذا. Okay، راك نتايا خاصك تجورنالي يوميا، ياك حنا هنايا ما خديت حتى position واخا هكاك جورناليت، حيتاش انت فين كتجورنالي يوميا واخا ما بانش ال setup ديالك كتولي تزيد تموديفي في هذا الموديل، كتولي تعرف بانه كاينين واحد الايام ما تحتاجش ال sweep ديال liquidity، ما تحتاجش ال market structure shift، ما تحتاجش ال fair value gap، ما تحتاجش PD array، ما تحتاجش شحال من حاجة. راه بزاف د الحوايج ما غاديش تبقى تحتاجهم. راه كتوصل لواحد ال niveau، واحد الوقيته كنقسم لكم فمي بالله الا ما كتبقى تسوق لا PD array لا حتى شي حاجة، كتمشي كتبرك نيشان على sell market ولا buy market، كتحط SL ديالك في البلاصة اللي safe وكتخلي ال marché يدير داكشي اللي خاصو يدير. Okay، راه هادشي اللي داير عليه هاد ال journaling كامل، هادشي راه ممل. شحال من واحد غادي يضحك على هادشي وشحال من واحد غادي يجي هادشي غيتخربيق. Okay، من حقكم، من حقكم، انا كنوريكم داكشي اللي خدم ليا، داكشي اللي نفعني. Okay، هادشي هو اللي خلاني نلاحظ بزاف ديال الحوايج. ياك قلت لكم انه عاد نعاودو نرجعوا ل TradingView، ياك قلت لكم انه انا كنخدم على ال shadow range و midnight open، هادو هما اهم حوايج عندي في ال EU ملي كنبغي نتريدي، هو midnight open، shadow range، زائد ان نهار انايا في السيمانة. هادو ثلاثة ديال الحوايج اللي مهمين عندي. Okay، هادشي اللي كيخليني انه في بحال هاد ال price action هنايا كنكون تايق 100% انه هاد ال high هذا غادي يبقى safe. Okay، وانه هذا هو the easiest trade اللي نقد نشد. هادشي ال data هي اللي كتقولها ليا. واخا انت سيدي تقد تبقى تخدم بحال ال robot، sweep بالك هاد ال low هذا target ال high، ولكن ملي كتبقى تجورنالي كل نهار كتولي تعرف بانه كاين واحد الايام اللي ال price كيقول لك واخا انا سويبيت هاد ال low هذا راه ما غاديش نمشي لهاد ال high حيت انا باين فين غادي نمشي، وكتولي تيفيتي دوك ال losing trades وتقد بحال قلتي تستغلهم. انايا بسبب داك ال plan في الاول كنت كنخدم ال shadow range ديال طار واحد ال high نمشي لل low وشحال من حاجة، alors que دابا وليت كيعجبني نتريدي بحال هاد الشيء. انايا كنتريدي حتى انه يسويبي ال high ومتارجيتي ال low، حتى هي كنتريديها، خاص يكون عندي واحد النهار من الايام في السيمانة زائد واحد ال price action محدد عندها بحال قلتي قوامو. شكون اللي قال لي هادشي؟ ال data ديالي، داك ال journal الممل اللي وريتكم ديال انه كل نهار خاصك دير هاد الشيء كامل، هو اللي قالوا لي. ملي كنمشي كنعاود نرجع نخدم على ال data ديالي هي اللي قالتو لي. Okay، غادي نوريكم واحد l'exemple اللي حي ب exécution بكلشي. Okay، كنتمنى هادشي ديال ال journaling يكون مفهوم عافاكم. Okay، راه كنقسم فمي بالله الا راه هاد details هذا اللي هنايا راه هو اللي داير عليه كلشي. هاد ال détail الممل هو اللي داير عليه كلشي. انا كتبقى تعاود وتعاود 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 وتعاود. هادشي هو اللي كيخليك انه ما كتبقاش خدام بموديل واحد، كتطور من داك الموديل اللي بديتي به في الاول، وكتلقى راسك انه بحال قلتي ولا عندك موديل ديالك، حيت وليتي كتشوف شي حوايج كيتعاودوا في ال marché. حيتاش لا بقيتي مركز على paire وحده وعلى time window وحده وكتبقى تعاود فيها وتعاود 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 وتعاود، بالسيف عليك غادي تشوف واحد الحاجة اللي كتعاود. Okay، ملي كنقول واحد détail مهم، ملي كنقول انه كتركز على من جوج لثلاثة مثلا، ضروري خاصك ترد البال حتى شنو كيوقع من مور ثلاثة، حيتاش للفريد انا كنخدم على ال candle ديال من جوج لثلاثة، فراه بعض المرات based على داك ال price action اللي كيوقع من جوج لثلاثة كنقد نقول بانه راه حتى ال candle ديال اربعة عاد تكون ال expansion، ولا كنشوف ال candle ديال من الوحدة لجوج كي كانت كنكون عارف بانه صافي راه ال candle ديال ثلاثة هي اللي غادي دير ال move. راه هادشي par expérience، راه كنقولها ونعاودها عاوتاني، راه ما كايناش شي حاجة اللي غادي تخليك انه تولي profitable من غير ال data collecting. ال data collecting يعني داخل فيها هاد ال journaling وكاع هاد الحماق هذا، زائد ال expérience. راه ال expérience قدام ال chart كتلعب دور كبير. راه قلت لكم انايا حاليا دابا ما بقيتش كنخدم داكشي ديال ICT 100%، ما سوقيش في bias في ال higher time frame، ما سوقيش شحال من حاجة. ال higher time frame ديالي ولا هو 15 minutes، انا سوقي غير في ال liquidities ونشوف ال price بحال كيقول لك انا راه انا غادي نبدا ال move صافي. كي غادي ندير نشرح لك انايا بانه راه ال price غادي يبدا ال move ديالو دابا، ما يمكنش، هذيك expérience وصافي، كتولف ال price كيفاش كيتحرك. Okay، غادي ناخذ واحد l'exemple دغيا دغيا فهمتي easy، كان في الناسداك اللي وقع غير عاد. غادي نجيو هنايا هذا الخميس. Okay، الخميس le 9 juillet، ياك كان le 9، لا ماشي هذا الخميس le 10. Okay، le 10 هو هذا. واخا هذا ال chart اللي كتشوفوا راه RTH. المهم ما باغيش ندخل معكم في ال details بزاف كاع داكشي اللي technique، mais هانتوما كتشوفوا هذا ال price هذا من هنايا، هذه هي 9 ونص. Okay، هذه هي 9 ونص. شوفوا ال price كيفاش بقى هابط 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 هابط. شفتوا بسبب هذا ال candle، شفتوا هذا ال candle ديال فوقاش، ال candle ديال 9:48 وهذه candle ديال 9:49، غير بسبب هاد الجوج ديال les candles هادو خلاوني نعرف بانني خاصني نبرك على ال sell في ال macro time ونقد نشد هاد ال sell هذا. وداكشي اللي درت جات بسبب هاد ال PA هذا، بركت على ال sell وخديت good trade setup هنايا وخديت ال TP ديالي هنايا. Okay، هادشي راه كان live، هادشي اللي تنقول لكم هو اللي كنت كنعلم لدوك الدراري ديال داك ال service اللي لونسيت. نعاود نقولها لي ما بقيتش كندير، انا قلتها وكنعاودها. داكشي اللي وريتهم اللي علمتهم هو اللي كنديرو في ال live trading، هو النيت وهو اللي كان هنايا اكزيكوتيتو. Okay، ياك شفتوا هاد ال PA ديال الخميس 10 juillet كانت ديال 48 و 49، بركت على ال sell حيت بين لي انه باغي يدير ال sell. اجي نمشيو لنهار الجمعة، ها هو الجمعة. Okay، هذا key level اللي مهم و déjà قلتو بانه من هنايا ال price يقد réacter. جا عطاني هذا ال move هذا، هذا ال move هذا حتى هو déjà هضرت عليه، ماشي مرة ماشي جوج. هذا حتى هو كما قلت لكم معلموا لهم، كنقول لهم بانه ال price مولف يدير هذا ال move هذا. نعاود نقول لكم دابا عاوتاني، هذا ال candle اللي كتشوفوها هنايا ديال 9:48، هذا ال candle 9:49، جات ال candle ديال ال macro time 59، دخلت buy وشديت هذا ال move هذا، حيت هادشي يلاه تعاود، كان غير خميس وجا الجمعة وعاود تعاود عاوتاني، exécuté تو live في live trading، حيتاش ما عندي ما نخبي. داكشي اللي كنشوف في ال chart هو اللي زعما بحال قلتي داكشي اللي كنعلم هو اللي كان exécuter به. علاش؟ شنو اللي خلاني انه تكون عندي الثقة باش نبرك على البوطونه هنايا ملي كنشوف هادشي؟ راه l'expérience اللي دوزت خدام هاد ال marché هذا، زائد داك ال journaling الممل، حيتاش يوميا كن journaler هادشي، يوميا كن journaler. Okay، غادي نمشي دابا نحاول نجبد غير شي exemple ديال شي واحد من الدراري، que ce soit من ال service ولا ديال 1 to 1، وغادي نشوف ال journal ديالهم باش نوريكم شي exemple اللي كامل مكمول. Okay، ها هو l'exemple هذا، toujours داك هاد l'exemple اللي وريتكم ديال ال price ديال الناسداك. Okay، خديت غير screen حيت مسحت غير واحد اللعيبات اللي مهم، ما زعما ما بغيتش تشوفهم، كذب عليكم، هذه data ديالي. Okay، اللي كتب ها انتم شفتوا داير واحد les tirets باش كيبان داكشي شوية organisé. شنو كتب؟ اليوم الجمعة وانا bearish في ال NQ بسبب ال drop اللي دار لينا في اسيا، وانه محترمين les key level بحال midnight اللي كان overlapped مع ال1 hour CB. هذا بوحدو كافيه ك narrative. Okay، داز ال partie الثانيه، حد الان داكشي غادي مزيان، ال price déjà دار good move، اول fair value gap lower، mais كاين مشكل ديال واحد ال key level اللي هو بزاف ديال midnight opens، وخاص ال price ولا اللي نبغي نشوف يسد قبل ال macro time ويكريا حبذا واحد ال CB، تما ندخل buy low of the day، وخصوصا لاخذ ال ES low قبل لاخذ ال NQ low قبل ال ES normal. عاوتاني paragraphe الثالث، ال price ما دارش كاع هادشي اللي كنت كنساين منه، بالعكس احترم ديك ال zone اللي دويت عليها قبل، داك ال key level اللي عمر midnight open، rejecta منه with volume وكريا BISI، زائد رد لينا اول fair value gap inversion high proba setup بسبب ال low فوقاش تكريا، زائد النقلة اللي تعطات في ال candle ديال 9:49 اللي بينات لينا انه حنا قاصدين واحد ال buy side liquidity على شكل first، ما فهمتش هذه، معليش، حيت overlapped مع midnight. المهم دخلت في ال candle ديال 59. Okay، ال price بقى كيرانجي شوية ومن قربات ال10 طلع وسد فوق 9:30 بال body، تما طلعت break even، ال price قرب ال target وتم rejecté. في هذه اللحظة كان عليا نخلي soit TP soit break even حيت win win، ولكني خرجت قبل في 30 points تقريبا. هذا new error ما كانش فيا ولكني اكتشفته اليوم، so من اليوم ما غيتعاودش، حيت اللي عليك كتكون درتيه. و indeed price مشى لل TP واخا بقى كيرانجي شويه، so كان يمرضني. على العموم was a good day، وكانت good macro continuation ال reversal اللي بدات قبل ديال. المهم دابا ها هو، شفتوا كيفاش مستريكتوري ال journaling ديالو. صافي، مور هادشي زايد screens ديال trade ديالو داكشي، انا نزيدهم بحال هذا هكايا، هذا غير واحد منهم، mais كاينين عاوتاني بزاف ديال les screens اللي كي مثلا هكا انه شد trade ديالو من هنايا وغادي يمشي معاه. Okay، هذا هو ال journaling. Bien sûr كاينين حتى دوك ال details الاخرين، mais انا اللي قلت لكم اللي عندي مهم هو هادشي اللي كاين لداخل. واخا دابا هاد السيد شنو اللي خلاه انه يثيق في ديك l'exécution؟ راه ماشي حيتاش انا كنت داير live trading ولا لا لا لا، شي في ال live trading انايا كنكون باغي ال buy، كيجي واحد السيد الله يذكره بالخير كيقول لك لا انا خاصني ال sell، حيتاش بحال قلتي تايق في داكشي ديالو، هو تايق في ال data ديالو. تايقوا في ال data ديالكم، ما سوقكمش لواحد شنو تيقول. Okay، شدوا واحد الحاجة اللي déjà خدامه وخدموا عليها، غادي تقدروا تزيدوا تطوروا منها باش تزيدوا تعرفوا ال high proba من low proba وتزيدوا تكتشفوا بزاف ديال الحوايج اخرين. راه هادشي اللي كاين، راه هاد الملل ديال هاد ال journaling هو اللي كاين، راه ما كايناش شي حاجة واحدة اخرى. كما قلت لكم هادشي راه ماشي بالضرورة ديرو، ماشي بالضرورة تيقني، mais راه هادشي هو اللي داير عليه كلشي. حنا كنبقاو بشر، بزاف ديال الناس ما كيقدوش على هادشي انه يوميا يبقى يديروه. داكشي علاش انا اصلا كنبقى ندير ال suivi وداكشي ديال ال mentoring، حيت كنوقف على بنادم، وداكشي علاش كيخص الواحد كيخصو mentor. واخا ملي كنقول mentor ماشي بالضرورة شي واحد اللي نيت، راه غير بيناتكم الصحاب تقدروا ديروا هادشي، كتفيكسي واحد l'objectif، واحد كيزير في الاخر وكتبقاو غاديين مقاتلين. Okay، ديروا groupe، كلشي يخدم هكاياك، كلشي بالسيف عليه يحط ال journal ديالو ديال داك النهار، راه هكا باش كدير باش كتافونسيو، واحد كيدفع الاخر كيدفع الاخر كيدفع الاخر. Okay، هادشي اللي كاين في ال journaling. Okay، راه زعما ما كاينش شي حاجة سحريه، راه اللي سحري هو انه تبقى تعاود هادشي يوميا. كل ما عاودتي هادشي يوميا كل ما كتكتشف بزاف ديال الحوايج كيتعاودوا. واخا كنت قلت بانه غادي ندير فيديو ديال الموديل في الناسداك، mais لا ما غاديش نديرو، حيت دابا مور ما غادي تفهموا هذا ال plan هذا سيروا عاودوا رجعوا تفرجوا ديك الفيديو اللي شرحت فيها الموديل وغادي تفهموا بزاف ديال الحوايج ديال انت خاصك تعزل غير حاجة وحده وتخدم عليها وتبقى تجورناليها يوميا. Okay. كاين واحد détail اخر ديال انه حتى انايا كنت مشيت عزلت paire جديدة اللي ما تنخدمش عليها، time window وحده، ونبدا بال data collecting ديالي فيها اللي كانت هو ال gold في London close، يعني كانت من 10 ل 11. وراه هما الدراري ديال ال service راه يكذبوني الا قال لك انني ما اكتشفتش واحد الحاجة كتعاود في ال gold في ديك ال candle من 10 ل 11، كتعاود وبزاف بزاف، ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة ماشي اربعة ماشي خمسة ماشي سته. ال data اللي قالتها لي مع ال journaling ديالي. يعني هادشي تنقول لكم بانه واش كتزيد تعرف انه ال market كيما بغى يكون، اي market، وسير الله يجعلك trader Camel، ال marché ديال Camel، Camel Light، Camel Light زرقاء، سير trader يا سيدي، okay، وغادي تلقى واحد الحاجة كتعاود فيه. هادشي اللي كاين. تنتمنى انه هادشي يكون مفيد وفهمتوا الفكرة اللي مهمة في هادشي كامل. ماشي بالضرورة تخدموا على Notion، كنقولها وكنعاودها، تقدروا تخدموا ب Excel حتى هو، غير يكون عندكم l'accès انكم تكونوا كتكتبوا هاد ال details هادو. بغيتي تكتب اسيدي في اجوندا كتب، كما قلت لك داكشي كيبقى من بعد، غير كيفاش غادي تبقى ت filtrer وتراجع ال journal ديالك وصافي. حاول تبقى تراجع ال journal ديالك فوق ما قديتي باش تزيد تلاحظ داكشي اللي تيتعاود. راه انايا غير هاد ال partie ديال conditions ديال شنو كان وقع وداكشي كامل، كنت لاحظت واحد الحاجة اللي كتعاود هنا في الناسداك وهي اللي خلاتني نفهمها. كنقسم فمي بالله الا شفت واحد الحاجة اللي تتعاود قبل ما يقولها مايكل، ومايكل هضر عليها مؤخرا. هادشي غير بال journaling، غير من هاد ال partie ديال conditions. المهم هادشي اللي كاين. اللي ما فهمتش شي حاجة ولا يخليها في commentaire نشرحها عاوتاني ولا، mais راه هذا هو العصاره وصافي، هادشي كافي وبزاف. دمتم بخير، الى اللقاء.